اش تما خويا؟ السردين. السردين. هذا كيقولوا قفطان حوشه. اللي ما قفطان عرفش حوشة. قفطان حوشه كيتفصل يشوفوا اليوم. قفطان حوشه وبصار. بصح بالحجر. الحجر الجوهر. ماشي جوهر، بلا ما نكذبوا على عباد الله. لا، خصنا نبقاو نقولوا هكا، حيت كاينين شي وحدين. كاينين شي وحدين شنو كيقولوا؟ كيسحب لهم حمر، حاشا رجال، حمر غير عند عمر. يقول لك الخدمة ما كايناش. لا، كاين واحد اللعيبة واحدة اخرى اللي كيكرهوني بها صحاب السوق، خدمة دياريه. خدمة ديارية. لا، ما صافوا ليها الدياريه. بغينا نهضروا عليها شحال من مرة وما جابشاش الوقت، ودابا جابشا الوقت الاخوان. خدمة دياريه راه بوحدها، عندها processus بوحدو، عندها système ديالها بوحدو. انا غادي نفرقوا هاد الرمانه دابا. الناس المتابعين، اللي بغى شي خدمة نقية وخدمه دياريه تقصد المحل اللي كيخدموا ال mesure. كيخدم لك بياسه، كيخدم لك 12، كيخدم 12 مليون، 15 مليون، كيخدم بياسه وكيخدمها بالطرسان رقيق وبالضفيره ولا بالسفيفه ولا بالطريسناش. هذه هي الخدمة دياري. واللي تمشات عند شي خياط، تحية للخياطه اللي كيخدموا ال mesure، وتحية للخياطه اللي كيخدموا الجمله. هما تحية ليهم. تحية ليهم. صنعه مبدله. هذوك voilà، بحال دابا هذاك اللي كيدير مثلا السوق ولكن خدمة نقية، خدمة نقيه. خدمة نقيه، بيع بوجهك حمر اصاحبي. تقول ليش دياري؟ حيت انت خدام 12، فهمتي؟ حيت انت خدام 12 وخدام فيها العدد، فهمتي؟ كاينين الناس اللي كياخذ لبسه باغي سميتو غادا خدا سميتو ب 1000 درهم بها بتوبها، وكاين اللي غطيح ليها الخياطة، غير الخياطة ب 1000 درهم بلا توب. لنفرض دابا حنا هاد الصاري هذا غنمشيو نديوها للخياط، راه على الاقل الخياط د ال mesure غيخدموا لك ب 1500 درهم بياسه وحده ال mesure. الواحد اخر كيقول لك اح كاع عندني النقا، عندني النقا. ولكن شرح لهم علاش كيخدموا ب 1000 درهم. حيت كيدير لك خدمة يا سلام، كيخدم لك خدمة زوينه، طرسان رقيق وبالعبار، كيشد عليك العبار وكيخدم لك كل شيء بعقلو. غنفرقوا عم هاد الرمانه حنا. الاخر كيجي كيقول لك انا عندي خدمة زوينة. شنو بالك السي عز في هادشي هذا؟ الهضرة ديالك معقول. شنو كيقولوا هاد الناس هادو؟ واش باغيين يحمقونا؟ اخدموا اصاحبي، اخوان الناس الخياطة المعلميه، خدموا خدمة الله ييسر لكم، كل واحد يخدم خدمة زوينة، ما تبقاوش تطلقوها على الناس وتكذبوا على عباد الله. خدموا خدمة نقية وخدموا خدمة زوينة، وقول تجي عندك client وقول له اختي بياسه نقية وديها بثمن زوين، وانت تبقى لك فيها خبيز وصناعي. تعاملوا مع الصناعية، راه الصناعة بدون كتفقد الصناعية. تحية للمعلم محمد في النارجيس، تحية للمعلم محمد في النارجيس، راهم خرجوا بوزبال على الخياطة، خرجوا على الصناعة في خطره. الله يستر الجميع. قول اخويا عزيز شنو تمايا؟ سمع هذا هو ال plan، والله يسهل على الجميع. دابا كتفصل القفطان حوشه. كتفصل حوشه، ها هي هذه حوشه. صالح حوشه، خديمه نقية، تحية للمواليها، الله يستر. هذه خدمة ديال الجملة، كنسميوها حنا خدمة الجملة د العدد اللي كتباع بال groupe بالجملة، كتمشي 100، 150 بياسه، 160 بياسه. بنادم ما يبقاش يهلل على عباد الله يقول لك حق الصنعة كاينه غير في بلاصة. المغرب كامل فيه الصنعة، مشي من طنجه للقويره كاينين صناعية ديال ال mesure وكاينين صناعية ديال السوق، فين ما مشيتي داكشي مختلف، وداكشي كل واحد وكيفاش، كل واحد كيفاش كيطرب ال client ديالو بخدمته، كل واحد كيفاش عنده واحد النويطه كيبيع ويشري فيها. الا الكذوب وطيح انت السوق على واحد اخر مسكين يلاه بادي والله يلاه بادي، تقول انت عندك الصنعة باش تجي عندك كليانه اللي جاب شو محبة ما تجيبو حزاره. سير حيدها نبقاو نصرفوا معاك العين. واش تسمى السي عزيز؟ معنا حوته. ماشي هذا الموديل اللي كنت كتفصل فيه قبيلة ياك؟ اللهم بارك، داكشي زاز. سفيفه في اللون ديال التبطيل. الله. هكا كيجي التبطيل كله complet. اللهم بارك. هاي كتجي حوته بحال هكا. ماركة ماشي حوته، اللي غتلبسو خصها تكون حوته. شي حاجة في الجنة، ما هو راه بطبيعة الحال. بحال هكا ملي كتلبسو خصها تكون حوته. هذه ماشي حوته مسكينه، هذه على قد الحال. العبر ماشي ديالها. اللهم بارك. هذا هو الموديل هكا كيجي. تخدم به في الجملة العالم اللي بغى شي حاجة. هذا اصلا ديال الجملة، شي حاجة مرحبا. زيدو نقربوا لكم باش ما تقولوش الناس راه. سفيفه اميره، العقيدة ثلاثة الالوان، واحد في اللون الارض، واحد في اللون السفيفه، والصقلي بطبيعة الحال. اللهم بارك. منظمة simple. النور. اللهم بارك. الله يقطع، الله يدير الخير، داكشي ناضي تبارك الله. ناضي كناضي. الله يسرها للجميع. الله يسر. المهم الاخوان، اللي بغى شي لعيبة بالجمله، النمرة غنلقاوها تما في ال bio، كلشي جميع الاسئله، جميع شي لعيبه، تلقاو الاخ عزيز غادي يجاوبكم ان شاء الله باذن الله، ومول الخير راه غيدير الخير. الله يسر على الجميع. يلا.